وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول جميع الطلاب للصف النهائي بالجامعة الإسلامية دار العلوم وقت دوبا حدثنا وأجازنا الشيخ من المشايخ الأجلة وأستاذ من المدارس الإسلامية والمحدث الكبير المفسر العظيم العارف بالله القاري المقري فضيلة الشيخ محمد واثق القاسمي حفظه الله تعالى ورعاه أدام فضله وبارك في علمه ونفع به الأمة وجعل أثره مستمرا في صدور العالمين والمتعلمين. عن أبيه فضيلة الشيخ خرشيد آلم القاسمي رحمه الله تعالى شيخ الحديث سابقا بدار العلوم وقت دوبا. عن أبيه فضيلة الشيخ ظهور أحمد رحمه الله تعالى الأستاذ السابق بالجامعة الإسلامية دار العلوم دوبا. عن الشيخ الجليل الكريم محدث العصر العلامة أنور شاه الكشميري. عن شيخ الهند محمود حسن الدوبندي. عن حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي رحمه الله تعالى وسنده معروف. وقال الشيخ حدثني وأجازني جد المحترم الأمي محمد نعيم الدوبندي. عن الشيخ عبد الرحمن الأمروهبي. عن قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي. وقال الشيخ أجازني أبي المعقل المحدث الجليل وأستاذ الأساتذة محمد خرشيد آلم الدوبندي. عن شيخ العرب والعجم حسين أحمد المدني. وثانيا عن أبيه المعقل الشيخ العالم العظيم ظهور أحمد الدوبندي. وثالثا عن عمه المحترم المفتي الأعظم محمد شفيع الدوبندي. كلاهما عن الشيخ الجليل الكريم محدث العصر خاتم الفقهاء والمحدثين محمد أنور شاه الكشميري. عن الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدوبندي. وقال الشيخ أجازني الشيخ افتقار الحسن الكادربي. عن الشيخ سعادة خان الدوبندي. عن الشيخ المقري عبد الرحمن البانيبتي. عن الشيخ محمد إسحاق الدهلبي. وثانيا عن الشيخ محمد علاء الدين الفلتي. عن الشيخ نور الحق الدورقي. عن الشيخ فضل الرحمن الكنجبرادابادي. عن الشيخ محمد إسحاق الدهلبي وسنده معروف. وقال الشيخ أجازني خطيب الإسلام محمد سالم القاسمي رحمه الله تعالى رحمة واسعا عن جميع مشايخه. قال حدثني وأجازني رئيس المتكلمين وفقه المحدثين ومن خاتم الفقهاء والمحدثين محمد أنور شاه الكشميري. قال حدثنا وأجازنا المحدث الفريد شيخ العرب والعجم حسين أحمد المدني. عن الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدوبندي وسنده معروف. وقال الشيخ أجازني متكلم الإسلام وزهدة المحدثين محمد أسلم القاسمي رحمه الله تعالى عن جميع مشايخه. وقال الشيخ أجازني عمي المحترم الفقيه الشهير شيخ الإسلام المفتي محمد تقي العثماني أدام الله فيوزه. عن والده المفتي الأعظم محمد شفيع الدوبندي وعن جميع المشايخ والعرب والعجم. وقال الشيخ أجازني شيخ المشايخ العارف بالله محمد قبر السماء لها بادي دامت بركاتهم العالية عن جميع مشايخه. وقال الشيخ أجازني خالي المعقل فضيلة الشيخ القاري والمقري محمد عبد الله سليم عن جميع مشايخه. وقال الشيخ أجازني فضيلة الشيخ أبو أنس المدني الذي من آل خليفة الراشد سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه عن شيوخه الكرام بالمدينة المنورة زادها الله شرفا وكرامة. وقال الشيخ أجازني الشيخ محمد عاقل السهار الفوري عن شيخ الحديث
محمد زكريا الكندلبي عن الشيخ الكريم والمحدث الجليل خليل أحمد السهاغنفوري وسنده معروف. استجازني طلاب سنة النهائية لإجازة الحديث الشريف فأجزتهم مع وصيتي بتقوى الله بالسر والعهد وترك الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وقال الشيخ حدثني وأجازني الشيخ جميل أحمد السكروتبي قال حدثنا وأجازنا الشيخ فقر الحسن المرادابادي قال حدثنا وأجازنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال حدثنا وأجازنا شيخ الهند محمود حسن الدوبندي قال حدثنا وأجازنا محمد يعقوب النانوتبي قال حدثنا وأجازنا الشيخ شاه عبد الغني المجددي قال حدثنا وأجازنا الشاه محمد إسحاق الدهلوي قال حدثنا وأجازنا الشاه عبد العزيز المحدث الدهلوي قال حدثنا وأجازنا الشاه ولي الله بن عبد الرحيم المحدث الدهلوي قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو طاهر القردي قال حدثنا وأجازنا الشيخ إبراهيم القردي قال حدثنا وأجازنا الشيخ سلطان المزاحي قال حدثنا وأجازنا الشيخ شهاب الدين أحمد بن خليل السبكي قال حدثنا وأجازنا الشيخ نجم الدين محمد الغيطي قال حدثنا وأجازنا الشيخ زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا وأجازنا الشيخ عيسى الدين عبد الرحيم بن محمد الفرات القائلي الحنفي قال حدثنا وأجازنا الشيخ عمر بن أبي حسن المراغي قال حدثنا وأجازنا شيخ بكر الدين ابن البخاري قال حدثنا وأجازنا عمر بن تبرز البغدادي قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو الفتح عبد الملك بن عبد الله بن أبي سعد الكرملي وهو صاحب نسخة الترمذي قال حدثنا وأجازنا الشيخ قاضي أبو عامر محمود بن قاسم بن محمد الأزهري قال القرطي قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو نسين عبد العزيز الدرياغ قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو بكر أحمد بن عبد الصمد بن أبي الفضل أبي حامد الغوري قال حدثنا وأجازنا الشيخ أبو محمد عبد الجبار بن محمد بن عبد الله بن أبي الجراح الجراحي المروزي قال حدثنا وأجازنا أبو العباس محمد بن محبون المحبوب المروزي قال حدثنا وأجازنا الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة ومولى المؤمنين بالحديث أبو عيسى محمد بن عيسى بن سوغة بن موسى الترمذي رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا هارون بن موسى بن أبي علقمة الفرقي المديني قال حدثني أبي عن هشام بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد أذهب الله عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء مؤمن تقي وفاجر شقي والناس بنو آدم وآدم من تراب. هذا حديث حسن. وسعيد المقبري قد سمع من أبي هريرة رضي الله عنه ويروي عن أبيه أشياء كثيرة عن أبي هريرة رضي الله عنه. وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعد عن سعيد